الذي يجعل الأصدقاء فجأة يجأرون بقبح أجاج ولا يذكرون لبعض غير تلك المساوئ؟ كيف ينسون حلو الدموع وفضفضة الخلجات وبعض النكات السخيفة والحشوش الرزين؟ كيف نوقد تلك الشموع الأماني ونحلم نكذب نضحك نأمل نعشق ثم ننسى تماما أو هكذا ندعي؟ كيف نقطع أوردة الوقت ما بيننا ونغرق أحلامنا ونشتاق بعضا ونحبس بعضا ثم يسرقنا العمر منا ادعاءات ننسى سراباتها الدخان المسافح أنفاسنا كل إدمان الأغاني الكذوبة أوراقنا الروايات أرواحنا حبنا صدقنا حينها هداءاتنا لسنا جميعا ملائكة ولسنا جميعا بشر ولا طينة واحدة. أعلم جدا لكنني لست أدري كيف كنت سأعلم كيف كنت سأعرف معنى الندم إذا لم تكونوا كيف كنت سأعرف معنى الندم إذا لم تكونوا كيف معنى المحبة معنى السعادة معنى الجراح ومتى يصبح الغدر مزحة والكذب خفة ظل والدجل فن الرجال الحصيفين والزيف سيم النساء. لست أشكركم فأنا مثلكم لا شك أمنحكم مثل تلك المعارف فلندين الخرافات تملأنا بالكثير من الزيف عن رفقة السوء وتكدر أيامنا الذكريات سحقا له من غباء كأسكم كأسكم أيها الرائعون يا من تموتون حتف الصدف تتركون أماكنكم تنتربون من بين أضلاعنا فجأة دون سابق نبض تهجرون الوريد وبكل قداسة تغمضون نصال الغياب المرير لشراييننا وبكل احترام تقذفون أحباءكم سلة المهملات ثم لا تذكرون أي شيء بكل البراعة تجرون قص ولصق تنشئون الجديد من الحلم والذكريات والرفاق الجميلين ولا تأسفون كأسكم أيها المدهشون.